مرحبا بكم. تخفي أعماق المحيطات الكثير من الأسرار التي يكتشفها البشر يوما بعد يوم، وفي هذه الحلقة سنعرض لكم بعضا منها. سلام من الله عليكم متابعي قناة هل تعلم. غاص لصيد بعض الأسماك فكاد أن يتحول إلى فريسة. هذه السمكة ليست مستعدة لتكوين صداقات. هذا المشهد يؤكد أن أضخم السفن لا يمكنها الصمود أمام الأمواج. ستشعر بالعجز والضعف وأنت تسبح بجانب حوت بهذا الحجم. لا ترحب هذه السمكة بالمتطفلين. سمكة نابليون من الأسماك المهددة بالانقراض، وهي تلعب دورا كبيرا في الحفاظ على التوازن البيئي، كونها من الأسماك القليلة التي تتغذى على الكائنات البحرية السامة. هذه السمكة تشبه التنانين الأسطورية. واثقون أنه يشعر بالخوف رغم تواجده داخل القفص. أسماك الهامور لا تشكل تهديدا للبشر، لكنها قد تهاجمهم أحيانا. هذه السمكة سريعة جدا. تكاد الأمواج تغرق هذه السفينة. بعد أن تصعد إلى السطح وتستنشق ما يكفيها من الهواء، تنزل حيتان العنبر تحت الماء وتنام بهذا الوضع العمودي في مجموعات.
من النادر جدا أن تحصل على فرصة لالتقاط صورة مع تمثال تحت الماء. يتواجد هذا التمثال على عمق 17 مترا تحت الماء على ساحل مدينة سان فورتوسو الإيطالية. تعاني هذه السفينة الشراعية بين الأمواج. كانت سريعة بما يكفي للهروب من القرش. تتجمع الأسماك الصغيرة بهذا الشكل لإخافة المفترسين. يقدم حوت الأوركا عرضا جميلا هنا. ظهور قرش قرب الشاطئ أثار الهلع. أراد الأخطبوط ترك بصمته على هذا القارب. Yeah. I got that on film, I think. Well, that was our money's worth. That is crazy. عليهم الابتعاد قبل أن ينقلب قاربهم. يعرف هؤلاء الغواصون أن القرش الحوتي ليس خطيرا. الغواص محظوظ برؤية هذا المشهد عن قرب. Wait, one more time. If you keep moving, he's coming. If you keep moving, they're gonna follow you.
يبدو مستمتعاً بالتواجد بين أسماك القرش. Wait, one more time. One more time. One more time. بدت السمكة لطيفة قبل أن تنتفخ. بعض الأسماك عدائية جدا رغم صغر حجمها. استعمل الحوت ذيله لإلقاء التحية. لا نعرف ما نوع الهيكل الغارق هنا، لكنه أصبح جزءاً من الحياة البرية. حتى وأنت داخل قفص فولاذي فإنك ستشعر بالخوف. قد يبدو قنديل البحر جميلاً، لكنه قد يكون ساماً أيضاً. الاقتراب من أسماك القرش بهذا القدر قد لا يكون قراراً حكيماً. قناديل البحر كائنات مدهشة بمختلف أنواعها. لدى الجميع فضول لمعرفة ما يحتويه ذلك الصندوق المعدني. الأخطبوط من أذكى الكائنات البحرية وأكثرها إثارة للاهتمام. Oye, ¡Tuco!
هذا كل ما لدينا لليوم، نراكم في حلقة أخرى. لا تنسوا دعم المقطع بزر لايك. دمتم في أمان الله. إن أعجبكم موضوع اليوم من قناة هل تعلم فلا تبخلوا بالإعجاب والاشتراك. يمكنكم أيضا متابعة فيديوهاتنا السابقة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة هل تعلم.